عند الضيف المنتزه والثاني البارها تسري على جيرانها حيلانها رقراها الضيفاني انصاح صياح الضعافي ذروها ساعة يرقص لها الشيطاني لا جنة من بين كل مجرب ركبه على اللي كانها الشهانية اللي يعتز حيالها وانتابت ما عاد ملكها بالحديد عماني كم ضربها فرقت المنصورة في بريان الشيوانية كان ساقها مجامعة النايف قدر سوات مربع